بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ثم ما بعد، أسأل المولى عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعل هذه الصلاة مكفرة لما قبلها، ولا يجعل بيننا ولا معنا شقيا ولا محروما. والله لا يحرمنا وإياكم فضائل مجالس الذكر، وأعظمها وفرا حظا أن ينادينا مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أحبة، الصبر الجميل صفة عظيمة تمتاز بها أهل النفوس الرضية التي تفكر وتطمح إلى ما عند الله سبحانه وتعالى. لذلك حري بنا أن نعود أنفسنا على هذه الصفة العظيمة الجميلة. فوالله يا أحبة أن الفوز مع الصبر، والنجاح مع الصبر، والرزق مع الصبر، والسعادة مع الصبر، واستقرار النفوس مع الصبر. فلا بد أن نغلب هذه النفوس ونحتسب ونصبر، لعل الله سبحانه وتعالى يطيب هذه النفوس وتريد ما عند الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول في محكم التنزيل: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. نماذج طيبة جميلة من سير الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، ومن سير السلف الصالح أيضا، تميزوا بالصبر حتى أننا نستأنس بها ونرى ما مر بهم وما كان في حالهم. خلونا نأخذ من سيرة نوح عليه السلام. كم بقي يدعو قومه؟ 1000 سنة إلا 50، صابر محتسب. طيب كم آمن معه؟ ما آمن معه إلا قليل، بل حتى ولده تركه، يقول اركب معنا، ورفض أنه يركب معه، وما زال صابرا على هذه الدعوة وما ألم به. نأخذ من أولي العزم أيضا إبراهيم عليه السلام. يرى الرؤيا، إبراهيم يرى رؤيا، بس فقط رؤيا، أنه يذبح ولده، وولده ما جاء إلا في كبر. فلما بلغ معه السعي تعلق قلبه بهذا الولد، يرى رؤيا أنه يذبحه لله، فيأتي إلى ولده ويقول: أنا رأيت كذا وكذا. قال: يا أبتي افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فيتله للجبين يريد أن يذبحه، حتى يسمع مناد من عند الله سبحانه وتعالى: وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. صبر على مثل ما هذا في دعوة قومه يكذبونه، بل يجمعون له الحطب ويشعلون له النار، يريدون أن يحرقونه، فيصبر ويحتسب، وجعلها الله سبحانه وتعالى بصدقه بردا وسلاما. لو صار على أحدنا شيء يسير من هذا الأمر قلنا: وش دخلنا فيهم؟ للجن والعفاريت، والله ما نريد منهم ونزعل. لكنها النفوس الأبية التي ما تريد إلا ما عند الله، صدقت مع الله فصدقها الله سبحانه وتعالى. عيسى عليه السلام يصبر على كيد بني إسرائيل، يدعوهم، والله سبحانه وتعالى يجري المعجزات الخارقات على يده، يبرئ الأكمه والأبرص بإذن الله، ويحيي الموتى بإذن الله سبحانه وتعالى، ويكذبونه. وما يأس، بقي في دعوتهم ويلح عليهم، حتى أن آخر شيء أرادوا أن يقتلوه، فرفعه الله سبحانه وتعالى. يوسف عليه السلام مع إخوته بقي صابرا على ما أصابه من إخوته. ومع امرأة العزيز أيضا يقول شيخ الإسلام ابن تيمية، قال: صبره
مع فتنته مع امرأة العزيز أشد من صبره مع إخوته، لأن ذاك بغير اختياره، مع إخوته بغير اختياره، ولكن مع امرأة العزيز باختياره. امرأة ذات منصب وذات جمال وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، لكنه يريد إيش؟ يريد ما عند الله، وخاف الله سبحانه وتعالى فتركها لله سبحانه وتعالى، وصبر على هذا الأمر، هو صبر عن معصية الله سبحانه وتعالى. هشام بن عروة بن الزبير رحمهم الله ورضي الله عنه في ضيافة الوليد بن عبد الملك، فتصيبه الآكلة في رجله فيقطعونها له، وكان ولد هشام أيضا في اسطبل الخليفة، فيرفسه أحد الخيول ويقضي عليه، فلما أخبر بما حصل قال اللهم إنك أخذت مني، أعطيتني 4 أطراف وأخذت مني 1 وتركت لي 3، فاللهم لك الحمد. وأعطيتني 4 من الأبناء وأخذت 1، فاللهم لك الحمد. فكان الخليفة الوليد بن عبد الملك في مجلسه ذات يوم، ودخل عليه شيخ كبير مهشم وجهه أعمى، وشد انتباهه فنظر إليه وقال تعال أيها الشيخ ما أصابك؟ قال أنا كنت صاحب مال وأولاد، يقول فأمسينا في وادي، فجاء السيل فأخذ مالي وأولادي، ولم يبقي معي إلا ولد صغير وبعير شارد. يقول فشرد البعير والولد الصغير معي، فتركت الولد ولحقت بالبعير، وما أمداني أن أقطع مسافة مع البعير إلا وأسمع صياح ولدي ورأسه في فم الذئب، فتركت البعير أردت الولد وإذا به قد قطعه، ورجعت للبعير فرفسني رفسة هشم بها وجهي وأعمى بها بصري، لا إله إلا الله. فيقول له الخليفة فما تقول يا شيخ؟ قال أقول الحمد لله الذي ترك لي قلبا عامرا ولسانا شاكرا. الله أكبر يا اليقين يا أحبة، هذا الذي نحتاج. صح أنها تؤلم والنفوس ضعيفة، لكن نصبر ونتحمل ونرضى بأقدار الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه رحيم. أيوب عليه السلام كم بقي في مرضه؟ 18 سنة هو تعبان، حتى أنه تنكر له الناس كلهم وتركوه في حاله. ربي مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. قال له أخوان سمعهم يقولون والله أيوب إنه أصاب ذنبا عظيما، حتى أنه 18 سنة لكنه كان صابرا محتسبا عند الله سبحانه وتعالى. لذلك هدايا الصابرين ذكر الله منها بشرهم الله سبحانه وتعالى بالصلاة عليهم والرحمة والهداية. قال تعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. قال وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. فبشرهم بصلاة الله سبحانه وتعالى عليهم ورحمته لهم وهدايته لهم. أجر الصابرين يا أحبة بلا حد ولا حدود. قال تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قال العلماء رحمهم الله قال أجر بلا حد، وقال بعضهم، وهذا اختيار الجمهور، وقال بعضهم بلا حساب، يدخلون الجنة بلا حساب على صبرهم. أجر عظيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. حتى أن
كما ورد في الحديث من حديث النبي صلى الله عليه وسلم حديث جابر رضي الله عنه: يود أهل العافية يوم القيامة يعني حين يعطى أهل البلايا من الثواب، يرون أهل البلايا على ثواب عظيم وأجور عظيمة، يودون أن يرجعون إلى الدنيا وأن جلودهم تقرض بالمقاريض لما يجدون من الثواب فيما أصاب أهل البلاء. أجر عظيم نسأل الله من فضله. الله سبحانه وتعالى علق الفلاح بالصبر والتقوى، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وكلنا أنا وأنت نريد الفلاح عند الله سبحانه وتعالى. والله هي الحياة قصيرة، والله ما تسوى شيء أحبه. والله سبحانه وتعالى يحب أهل الصبر، قال تعالى: والله يحب الصابرين. صاحب الصبر ترى الله سبحانه وتعالى يحبه. طيب كيف أكون من الصابرين؟ تذكر فضائل الصبر، اقرأ في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم: وما أعد الله لهم حتى أن النفوس تشتاق وتتوق لهذه الأمور. الأمر الآخر، اقرأ في سير الأنبياء والسلف الصالح في الصبر، وكيف صبروا وكيف تحملوا حتى ترى أنك أنت في نعمة فتصبر. تعويد النفس، عود نفسك على الصبر، اصبر، عود نفسك حتى على الصغيرة. لا تقول هي صغيرة، لا والله، لا، عود نفسك على الصغيرة حتى تصبر على الأمور الكبار. ونسأل الله من فضله. قال صلى الله عليه وسلم: ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. لذلك العلماء رحمهم الله قال الصبر على 3 أنواع: الصبر على طاعة الله، تصبر على الفرائض. أنت يا منك تقوم للفجر في البرد وتتوضأ وتأتي إلى المسجد، صبرت على طاعة الله. لما تكون عندك ورد من القرآن صبرت على طاعة الله. لما تطلب العلم صبرت على طاعة الله. لما تدعو إلى الله أنت صابر على طاعة الله. وقس عليها كثيرا، تصبر على طاعة الله، تصبر على طاعة الله، حريص على طاعة الله. وأيضا الثاني الصبر عن معصية الله، ما تنظر إلى ما حرم الله. وإذا شفت منظر يهيج القلوب تعود، واغضض بصرك واصبر، وابتعد عما حرم الله سبحانه وتعالى. وحاول أنك تبتعد كثيرا عن الفتن قدر ما تستطيع أن تبتعد، حتى لا تقع في المحذور، قدر ما تستطيع أن تبتعد. ثم الصبر على أقدار وقضاء الله سبحانه وتعالى. إذا قدر الله عليك شيء من بلايا الدنيا فاصبر واحتسب. يقول عمر: وجدنا رغد عيشنا في الصبر. الله يجعلني وإياكم من الصابرين ومن المحتسبين، كما أسأله جل في علاه مثل ما جمعني وإياكم في هذا المسجد المبارك أن يجمعني وإياكم في دار كرامة إخوان على سرر متقابلين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم من جلس معنا في هذا المجلس المبارك ومن قال آمين وله حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا وله صلاح إلا أعنته على قضائها ويسرتها له بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم نفس كرب المكروبين من المسلمين وفرج هم المهمومين واقض الدين عن المدينين ودل الحيارى واهد الضالين يا رب العالمين. اللهم ارحم أحوال أخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم ارحم حالهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم وخذ بيديهم إلى الحق يا رب العالمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم احقن دماء إخواننا المستضعفين، اللهم احقن دماءهم، اللهم احفظهم واحمي أعراضهم يا رب العالمين. اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم وآمن مشردهم وأمن مروعهم يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بفضائل مجالس الذكر وأعظمها وفرها حظا ينادينا مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. جزاكم الله خير على انصاتكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.